العباد باش يتعاودوا يتذوقوا الثوم، يولي مطعمه كيما ال réglisse. الثوم الاكحل هذايا شنو هو؟ هو ثومنا التونسي. عسلامة، مها حاجي، la cofondatrice de la marque Retaste. Donc Retaste كيما سميناها هي revisite culinaire، donc العباد باش يتعاودوا يتذوقوا الثوم. الثوم الاكحل هذايا شنو هو؟ هو ثومنا التونسي، يتصير له caramélisation، يولي مطعمه كيما ال réglisse ولا كيما الشرموله الصفاقسيه. يقوي المناعه، il prévenir les maladies cardiaques و les maladies chroniques كيما السكري، نقص مناعه، très très efficace. تنجم تاخذ هكا سنة الصباح على الخوا تاكلها، لا يخلي لا arrière-goût لا حتى شيء. وعندنا بالعسل عاملينه برشا créativité. Donc هو ثوم موجود، الثوم الاسود موجود لبرا، ولكن احنا عاملين plusieurs créativités في les produits. نشجع العباد الكل bien sûr باش يعملوا des projets يكونوا créatifs، تكون حاجة تونسيه، تزيد ال touche نتاعك انت في ال produit، و bien sûr تشارك في les foires باش تنجم تعرف بروحك. Donc Retaste تلقاونا احنا l'atelier نتاعنا في صفاقس، ولكن تلقاونا موجودين ديما في معرض الكرم كي تبدا فما des expos-ventes، والا على ال page نتاعنا فيسبوك والا انستغرام. وعندنا des revendeurs، des épiceries fines، كي يدخلوا على ال page ينجموا يشوفوا وين ينجموا يلقاونا exactement في تونس.